اهلا بيكم النهارده في تورتيه جديده وتزيين جميل وبسيط. والنهارده هنتعلم ازاي نعمل توبر بسيط، نعمل تورته من الالف الى الياء. طبعا ازاي هنتعلم ان احنا ازاي نعمل لونين من الكريمه، تجليسهم هيكون ازاي. التجليس الالوان ما بيكونش صعب ولا اي حاجه، بالعكس ازاي ان انا اخليهم يعني بالشكل ده وازاي ما يدخلوش في بعض. طبعا الموضوع سهل جدا مش محتاج صعوبة. طبعا احنا طبعنا الورق الشكل اللي انا عايزاه اللي هعمله توبر، وطبعا بجيب ورق الكانسون او اللوحات اللي هي ورقها سميك شوية، وابدأ الزق عليها التوبر بتاعي. طبعا ان شاء الله زي ما انا قلت لكم قبل كده في فيديو مفصل لطريقة عمل التوبر، شرحه ازاي وازاي اخليه لامع. طبعا طباعة الليزر مهما كان ما بتكونش لامعة. زي شايفين الفراشة دي بقت بتلمع، يعني هي اتعمل لها حاجة اتغطت فبقت شبه اللي جاية جاهزة من بره بالظبط. طبعا طريقة بسيطة جدا ومفصلة. ببدأ اقص كل الاشكال بتاعتي التوبر اللي انا هحطها وازين بيها الكيك بتاعتي. طبعا اخلص كل الاشكال زي ما احنا شايفين اللي انا عملت لها معالجة او انا عملت لها بتلمع الشكل النهائي. وطبعا شكل الورق اللي احنا شفناه من شوية ما كانش بيلمع. فطبعا الطريقة بالتفصيل هتنزل بإذن الله على القناة في طريقة عمل التوبر اللي هو الاشكال الديزني واشكال الكرتون. وكمان هنعمل التوبر اللي هو بيلمع اللي هو لونه ذهبي او فضي. زي ما احنا شايفين بخلص كل الكمية بتاعتي، بجهز كل حاجاتي علشان تبقى جاهزة على طول. اول ما اخلص تجليس التورتايه بتاعتي ابدأ استخدم كل التوبر او الاشكال بتاعتي اللي انا عايزاها او المطلوبة مني. طبعا انا في حاجات بستخدم لها الشيش طاووق، وفي حاجات بستخدم لها اللي هي العيدان الصغيرة التوسبيكس الصغيرة دي، بحيث ان يبقى في اطوال. مش كل الحاجات هتبقى بنفس الطول، يعني عيدان الشيش طاووق مش هتبقى كلها الزقها في كل الاشكال، مش هتبقى كلها بنفس الطول. اهو شايفين خلصت كل التوبر بتاعتي اللي انا عايزاها. القطايه دي لتورته ميني ماوس، بجد تورتايه حلوه قوي مناسبه للبنات الكيوت. طبعا كل حاجه فيها باللون الاحمر والبينك، وده لون مناسب جدا جدا لتورت البنوتات الامارات يعني. احنا شايفين خلصت كله. ابدا طبعا في حشو وتجليس الكيك بتاعتي. الكيكه بتاعتي انا ببقى حشيتها وفرستها في الفريزر، تقعد على الاقل مش اقل من ساعتين. ده بيسهل عليا حاجات كتير جدا، ويسهل عليا ان الكريمه اول ما اجلس بيها تجمد اكتر وتتماسك على سطح الكيك من بره. عكس بقى وده كمان بينفعني اكتر في الفترات اللي بيكون فيها حر جدا، وخصوصا لو انا ما عنديش تكييف. فالخطوة دي هتفيدني جدا جدا في التجليس بتاعي، وهتطلع تجليس ممتاز جدا جدا وسطح املس. بجد روعة جدا. جربوا الطريقة دي. انا ببدأ احط الكريمة بتاعتي وابدأ اصبها بالطريقة دي. طبعا اللون البينك ده احنا حطيت نقطتين بس احمر لغايه ما الاقي لون فاتح زي كده. والله لو لسه فاتح اكتر، لو انا عايزه درجه كمان بحط يعني عايزاه درجه كمان غامقه بحط كمان نقطه صغيره. باخد بالي لان اللون البينك بيبقى في سن ما بينه وما بين اللون الاغمق او الدرجه الاغمق. انا ما كنتش عايزه درجه اغمق قوي، فحطيت هنا نقطة كده حلوة من اللون الأحمر على الكمية اللي كانت معايا، وغطيت كده الكريمة زي ما احنا شفنا بالكيس. ممكن استخدم كيس بايبنج أو كيس ثلاجة، مفيش فرق. هي في المرحلة دي هو وظيفته بس انه يحط لي كريمة بطريقة متساوية، بحيث ان انا لما اجي اجلس ملاقيش كتير حتة منخفضة وحتة عالية ومليانة كريمة وحتة ما فيهاش كريمة. هبدأ اسوي السطح بتاعي من فوق كده بالسباتولا بتاعتي كده من فوق، وكمان همشي من الجناب، بمشي بالراحة جدا. كمان الطبق الدوار ده هيساعدني جدا. في ناس كتير بتشتكي ان هو مش عملي قوي. هو للحقيقة للأمانة هو يعني للناس المبتدئة يعني هيشتغل معاهم كويس جدا، ان كده كده ايديهم بتبقى بطيئة. اما الناس اللي بتشتغل وعندها شغل كتير وبتشتغل بسرعة عايزة تنجز وتخلص وتعمل شارب ايدج بسرعة جدا، فبيحتاجوا طبق دوار غير البلاستيك، يبقى من الستانلس ستيل او من الزهر او بيبقى مصنوع من الخشب او من الازاز. كل الخامات التانية بتبقى تقيلة اكتر وتبقى راكزة وبتلف اسرع.
طبعا لان هنا الطبق الدوار ده خفيف، فلما اجي الف ولو لفيت بسرعه زياده عن اللزوم ممكن الكيك بتاعتي تطير او تقع. هنا بعالج الدفوهات اللي طلعت عندي، حتة الفتحات اللي هي ما تشبعتش كويس بالكريمه. وده في الغالب بيكون ان بيبقى فيه مكان الحتت الفاضيه دي بيكون فيه فقاقيع هوا في قلب الكيس البايبنج، وانا بنزل الكريمه على التورتايه. وابدا كده ارش السكرابر بتاعي ده البلاستيك ده بالميه، بيكون جنبي بخاخه ميه. طبعا ببدأ املس اهوت، وبعدين عملت الجناب ابدأ كمان اخد الجزء اللي فوق بالراحة كده وامشي عادي جدا، مفيش اي حاجة هتحصل ولا اي حاجة. طريقة سهلة جدا، مفيش اسهل من كده. شايفين السطح بقى جميل جدا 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 زي ما احنا شايفين. كمان الجوانب اتساوت، كمان السطح يعني اقرب ما يكون ان هو تمام. انا كده تمام اهوت. ابدا اجيب تب شكلها كده اللي هي شبه بتاعه البيتي فور، بس ده اقماع صغيره جدا، واعمل كده روزتات صغيره حاول داير الكيك كله، وكمان هعمل داير الكيك من فوق. طبعا انا ما اخافش واجرب، مفيش مشكله من التجربه. كلنا لما بدأنا كيك او تورت ما كناش بنعرف نعمل الحاجه بتمكن جدا، لكن مع التدريب او مع الوقت مستوى العمل طبعا بيحسن، اللي هو مستوى العمل طبعا بيطلع جيد ومحترف اكتر ما من البدايات طبعا. فمفيش حد ابدا اتولد متعلم يعني، فلازم ان احنا ايدينا تجرب وتشتغل وتمارس التزيين او التجليس اول مرة. طبعا اي حد بيجلس مش زي ما بعد ما يكون جلس كذا تورتايه او اشتغل، بيبقى فيه فرق شاسع طبعا. بعد ما خلصت كل الداير بتاع الكيك بالروزتات بتاعتي، لو في حاجة صغيرة زي ما احنا شوفنا كده بسويها بالراحة. طبعا مفيش احلى من كده ولا ابسط من كده. ولو في دفوع خفيف بحاول كده بالسباتولا الصغيرة. بجد الاداة دي سحرية يا جماعة، هما 3 مع بعض، هما مش غاليين. بجد حاجة كده ندمت يعني من زمان ان انا ازاي ما جبتهمش. حقيقي جمال جدا وبيسعفوا الواحد، بجد رائعين. انصحكم كلكم تجيبوهم لانهم رخاص جدا بجد ممتازين. هنا طبعا حطيت اهوت كل التوبر بتاعتي. بجد شايفين الطعامة والجمال، بجد شكلها جميل جدا جدا وكيوت قوي، وخصوصا اللون البينك مع الابيض بجد روعة. مفيش اسهل ولا ابسط من كده. بجد جربوا الطريقة دي وان شاء الله تعجبكم يعني، واتمنى تكون افدتكم. لو انا افدتكم بجد يعني ما تنسونيش في اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس